السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، نتكلم اليوم عن حرف الضاد، والضاد من الحروف التي بحاجة إلى مزيد عناية. الضاد أيها الإخوة كما ذكر الأئمة وكما روينا ذلك شيخا عن شيخ إلى النبي صلى الله عليه وسلم، تخرج من جانب اللسان، يسمونه حافة اللسان، حافة بالفاء المخففة، ولا تقول حافة. الحافة شيء آخر، وإنما الحافة مخففة الفاء يعني جانب اللسان، إما الجانب الأيمن أو الأيسر أو منهما معا. ضا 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 ضو ضي أض أض أض. أرجو أن يكون الصوت واضحا عندكم. كثير من الناس يعتمدون على طرف اللسان عند إخراج الضاد. إذا اعتمدنا على هذا المكان سيخرج معنا دال مفخمة، لن يخرج معنا ضاد. مثلا والأرض والأرض ضي، مهما ضغطنا على هذا الجزء لن ننطق إلا دال مفخمة. في اللغات الأخرى هناك دال مفخمة، لكن في العربية هناك الضاد ضا. غير المغضوب ضو ضا ضي والأرض. ولاحظوا بأن صوت الضاد رخو، يعني قابل للمط. أض أض أض. أرجو أن يكون امتداد الصوت واضح في الفم. ما هي الأخطاء التي ممكن أن تحدث عند نطق حرف الضاد؟ كما ذكرت منذ قليل، إبدالها بدال مفخمة في بعض البلاد، قلبها ضاء، وهذا كثير جدا. قلبها ضاء، يعني بدل ضرب يقول الناس ضرب ضرب. فالضاد ليست كذلك. ضرب الله مثلا، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، ولا نقول مغضوب عليهم ولا الضالين. هذه ضاء. ظل يعني بقي، ضل يعني لم يهتدي. رأيتم الفرق كيف أن تغيير المخرج يؤدي إلى تغيير المعاني المربوطة بذلك. بعض البلاد غير العربية يقلبونها ظاء، مثلا بيقول لك رمضان، شهر رمضان، ضياء الدين. هذا كله من التحريفات. أسهل عليهم في الكلام أن يتكلموا بهذه الطريقة، لكن من حيث تلاوة القرآن لا يصح ذلك. لا يصح أن نقول شهر رمضان، بل نقول رمضان، را ما ضا، را ما ضا ضا. ضرب مثل ضو، تلك إذن قسمة ضيزى ضي. فاضرب لهم فاضرب لهم. وننتبه إذا وقفنا على الضاد ألا يأتي خلفها شيء آخر، يعني إن في خلق السماوات والأرض. هل سمعتم صوت الضاد كيف هو ممتد رخو؟ والأرض. لا نقول والأرض. هل سمعتم الصوت الزائد؟ والأرض ما في الض، هذا مو موجود. والأرض ويختفي الصوت. هذا هو ما يتعلق بحرف الضاد، وهو من الحروف اللي تشتهر بها اللغة العربية. أمره سهل إذا فهمنا مكان خروجه وكيفية خروجه والصفات المرافقة للحرف حالة نطقه. بارك الله بكم.